الشمس قدام الناس. شو هذا كمان؟ بعرف شو عم تساوي. ذنوبك رح تضل لاحقتك. مين هاد يا ربي؟ الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق التغطية، الرجاء المحاولة لاحقاً. ما عم صدق من وين اجتني هالبلوة. مين انت وشو بدك مني؟ برأيي اكتبي لها شغلة، قولي لها أنا الشيطان يلي مثلك. من كل عقلك بدي رد على هيك وحدة فوراً؟ خلي أعصابها تحترق خيرية. مو هي بدها تخليني روح ابني لترتاح؟ معناتها خليني شوفها مرعوبة وفايتة ببعضها. بدي استنى لتوصل على المشافي،